هو ذاك غادي تسوالين ازول في اللون تزمرت نون يقولن قوطون اجديد ماشي ذا جديد على خاطر دوطون ويسيني كعنان تذويلت ينخصص الكونسير كيف تمطوط يعني الكونسير دو سان مع السرطان الثدي يمي قوطون مزوالو نهضر في الكونسير كي ونهضر داغنا في العلاج يكلاقن ونهضر داغ نحرص الدواء في لو ديبيستاج يعني الكشف المبكر عند الناس بلي كل عامين الا تمطوط تستخدم لا ماموغرافي ناقص نخدم لا ماموغرافي باش انظر ما الا نغولاش الكونسيراكي وذا غنسحرص الدوال في ذاك يعني بالك ثلاويني ايكو كاذن خدم لو ديبيستاجاكي الا قد خدمن على خاطرش تساقي الطريقه يعني غي قلان باش بنادم اذيف اطنقي الوقتيس باش يتحارب الى وقتيس داغن ونفكايه الوعد باش نجاوب في الاجابات في الاستقسيين وين تشجعم لاباجنا الفيسبوك فوتر سونتي سور تي في 4 وقال غدا نطفي الوعد النار إمي الساقير نساد باش نفك الإجابة ثقير وبغي غادي نغدا غن بلي اطاس الاجابات يعني اطاس يسقسين وين ايديوسان لاباجاك الفيسبوك ذا شو اكن يتقرا كل ثيكلت ونزمير كل يوم نفك الاجابه نعرض نخدم يعني نفك الجواب فاطاس يسقسين يكسم شاذان نخدميثن يعني لو دو كيستيون نونسومبل دو كيستيون نفك لا ريبونس في اللسن باش تسعوم الفايده باش وذاك يغيدي سوالين كامل تستفيدين سدويل تاكير ويقول البلاطو النار البروفيسور نور الدين بنزيان نسيري قلان بروفيسور سبيسياليست en chirurgie générale وداغن لو شيف دو سيرفيس لا شيرورجي جينيرال سبيطار بشير منتوري داكي القبه. بروفيسور بنزيان السلام عليك. السلام عليك، مساء الخير في اللون وكيف يعطيك الصحة غير تقول كوطونا كيغ ويسين عندها غير نفك الإجابات يعني غا في وإذا كي غادي تسوالينا في يستقسين نسن. لا السلام عليك فيك التلميذ. دغا بدو السؤال أمزوارو إغديوسان سياكير الجزائر. وثاقي ولد ماتنا غادي يقارن باللي تخدم لوبيراسيون تخدم يعني لا سوبين ماستكتومي يعني كسناس إيفينس نغ استئصال الثدي ورس 15 يوم 15 سكواسن لا 15 سكواسن 15 بوسان 15 يوم ومن بعد سقسينس قرد ما الا واستخدمنا اللي شوفوا استخدمنا يعني لا بروتيز ما الا لا بروتيز كي تزمر تخدميت يعني غير مستقبلنا خطير دابا كي السؤال ويسين قرد في لا راديوثيرابي لا نابات مازال ودفيغارا يا هل ترى نرجو لا نابات نا تخدم لا وتخدم لا راديوثيرابي دابا كي تسقسي الناس الجواب صورك البروفيسور بنزيد شوف خليني نغ سي كو صافي 15 يوم كان مثال لاباراسيون دونك ديجا مش خصن المرض مي سفاقن ديجا نا لوبيراسيون سي الحاله تاع مزوارو نخدم لو تريتمون الكونسير دو سان لازم نراجعوا لي زاناليز نويني نكس باش نفهم باسكو لازم غدفكن بزاف الحوايج الحوايجين نزمر نعلم داش سيلاقن ما لازم لا شيميوثيرابي نيغوسي زيمارا ما لازم لا راديوثيرابي نيغوسي زيمارا دونك بلا لي زاناليز هي وزميرا نعلم بلي نكسر الكونسير مي الا بزاف انواع الكونسير شحال يسيدا يورسي سني اسكو تقاسني وتقاس نارا شحال يورسي سني كنقاسم او كل الاجابات هي سو امبورطون باش نعلم داش سي لازم كوم ان دوزيام تريتمون. بروفيسور بنزيدان الزماله كيديني دا غير خاص ولا ما يعني وتكمل سقسينا نكال سقسينا نشتاقي تخدم لا نابات ثم زواروث لا ناباتاكي غيبينن باللي يا كونسير دو سان الا سرطان الثدي نا سرطان كيف الا لا ناباتي سات بعد اوبيراسيون بعد يعني لاناليز اوبليغاتوار يعني لا بيسيني اوبيراتوار لا ميكروبيوبسي قرات كلمه الكونسير ماشي الكونسير باسكو لو تريتمون لكن الاجابات ثم زواروث يعني الاجابات ثم زواروث عرفتيني كونسير ماشي مسح ماشي الكونسير الاجابه ويستنات مدنك سوق الكونسير نيا لازم نعلم شحال لا طاينينس شحال نيو النوع لو دوغري داغريسيفيتي الكونسيرني صادر من الكونسير باسكو الا بزاف الانواع الكونسير نهضر في ثلاثه الانواع كتواسن السواطاس ابار وذاك النيا ابار وذاك النيا صادر ليمينوستوشيمي متقارت لي ريسبتور هرمونو لا شوير دو وين سنين ديجا في الديبي تحلان صوالح الناطي لازم نعلم يسن لا طاي لا تيمور نعلم مثلا مزيث
يزمر الحال واش نخدم راه لا شيميوثيرابي نخدم راديو ثيرابي فوالا اي ما تعدى 1 سنتيمتر ما تعدى 1 سنتيمتر ادني لازم لازم تجد تنقيط يقصعن ازال مقرن خاطر وذا كي غادي تسوالين اطاس يقصقساين اكيد ديري يعني تخدمي الماستكتومي كسناس ايفينس ومن بعد استخدمنا ني لا راديوثيرابي ني لا شيميوثيرابي ايواشو اكثيني غلا اطاس يوم تخدم لا راديوثيرابي لا شيميوثيرابي وفهمنا هذا شغف انشلاقي سي لانابات على غدينين ما يلا إلاق يعني ما إلا الكونسير كي الحالة غو الحالة ما إلا النوعين سلاغان ما إلا ثلاق لا راديوثيرابي ناغو ثلاق لا شيميوثيرابي ناغو ثلاق le traitement le cancer du sein يمو كما يونا مضيح الريستورون ممكن يونا شي سلاقن فهمت دونك نكون لو تريتمون الكونسير دو سان نسكذا على حساب البنادم على حساب الصحه نيس واللي سما يزمر نوغ زميراره نسكذا النوع الكونسير الكونسير يداني غير ديالها دوك من كل ثم مخلوق من كل طماطوش باش نسيلقن كوم تريتمون لات الحالات وين نعلي نيكمون لاباراسيون وخلاص ني شيميوثيرابي ني راديوثيرابي لات الحالات الناطيه لازم نخدمو كويس نخدم الجراحه نكسوك انا الاستئصال الكلي الثدينينس نخدم لا شيميوثيرابي لا راديوثيرابي الهرمونوثيرابي وكنيو على ربي دونك من كل يوث داش يسيلقن ولازم راه تاع تامطو تسقسي جينيرالمون ما ديرينش لا كونسلطاسيون تخدم يوث زاد نتسنى تسقسي كمي داش نخدمني لا شيميو نكون يخدمنا راه ومن بعد تخدم قرويس ما تكشم تسقسي واش انا نخدم ناس جوست نقارب لي كل يوث داش يصير كوم تريتمون ماشي كيف المرض ماشي كيف البنادم سوا الحيوك نسكذيهن باش نسكد داش لو تريتمون يصير هكا بروفيسور بن زيدان سوا الويسينينس تهضر في لا ريكونستيتيسيون مامير يعني في لا بروتيز تهضر في لا بروتيز كيت اكيد ويخدمنا لا بروتيز يعني مسكسن يفينس يا هل ترى تخدم المستقبل دواكي سوالينس الور لا بروتيز ني غادي نقارن كوني لا ريكونستركسيون مامير اعاده بناء ثدي وين خدمت لا ديرنيير ايتاب ما تفوك لا شيميوثيرابي ما تفوك لا راديوثيرابي تفوكك دواء وثنينس الوقت اثنين تخمم باش نعاود نفكر منها مي اونتر طون لاس لي بروتيز اكسترن يخدمن ماشي لو بروتيز لوبيراسيون تنوزنت والزرع مالا يعني لي بروتيز داخل لك كيغ لو ميم طون اوبيراتوار يعني خدمت الحالات يقبانن الحالات ديبي الكونسير قمذو الكونسير ما ديبذو ورعد وانا لي سور باللي وريد دار الكونسير وسي لا قارني لا شيميون لا راديوثيرابي اشاك فوا وين داس قلبالنا باللي تا مخلوق ثينا تري بروبابلومون تاع لا راديوثيرابي لا شيميوثيرابي ونخدم راه لا ريكونستركسيون نتراجعوا لما تفك الدواني من الكل باش نخدم لا ريكونستركسيون مامير نخدميت سواء لا بروتيز سواء الحاجه الناطيه هكا تساقي غير الاجابه غير نفكي ولتمتنا اللي سقسان في سقسيه كيا سقسي النظام غاني ولتمتنا سقسي في مدينه تيزي وزود قالت باللي نساث الساعه 35 سنه العمريس والساعه لا والو يعني السله كيغيرس لو كونسير دو سان بعد 40 سنه دخل من يعني لا ماموغرافي نسى الساعه 35 سكواسن ثناد باللي الفاميليا ينس ولاش يعني وذاك كيكسعن الكونسير دو سان ذا شو الفاميليا ينس لان وذاك كيكسعن لي زوتر كونسير يعني الكونسير لا بروستات الكونسير دو كول يا هل ترى تخدم لا ماموغرافي يمي لان وذاك كيكسعن الكونسير يعني الفاميليا ينس خاص ولا ماشي الكونسير دو سان ماشي الكونسير كيف تمطوط ذا النظام غتراجعوا 40 سكواسن باش تستخدم لا ماموغرافي لو كونسير دو سان ثيات نكشم لو كونسير دو سان فاميليال العائلات يكسعون الكونسير لو كونسير دو سان نسنيت بلي تدون نتا الكونسير دو لوفير دور الفاميليا نيس لان كيكسعن الكونسير دو سان الكونسير دو لوفير لازم صراحه تقلب في مانيس مالو لاش الحاله ثانيه ولاش ولا ما اني با اوبليجي باش صح تساعدي سوا كان ما تحس سكره قيد مرنيس تحس كسرات الساكره قيد مرنيس ناقش حاجه اطرح الطبيب ما لا تصي والو العائله نيس ولا شني الكونسير دو سان الكونسير دو لوفير اني با اوبليجي زمره تصرح راه الماد لاج 40 باش نبداو نخدم لو ديبيستاج صحيح تاكي بروفيسور بن زيدان ما الا تحس للحاجه
في المثل سعاني كولمون يعني الحاجه هذا يعني تسعو السائله كي فينس نغا تسعو تحبوث ولا قالت صاجو ذا 40 سكواس بيان سور خاصو لما ولاش يعني الكونسيل يفاميليينس بيان سور لازم شيك دنيخ ترى ما تحس كرا الا لي كولمون نيغ تصات كرا نيغ لازم تروح بيان سور تروح تسكل الطبيب نيغ بيان تسكل الطبيب نون با تاجارتيس باسكو بزاف خالات سوال زوكرنسن صح تسكل تاجارتيس شي هكايا هاتيني سريان دي تو ولازم راه تخدم هكايا لازم تروح تقلب الطبيب وين يكسدن ومن بعد انت تقلب وسيخدم لي راديو لازما ملا ثلاثه مخلوق ثاي تمطو ثاي تصي والو قد مرنيسني ولا والو ني لي كولمون ني تحبوثي والو في حالات روح طبيب دغاي لي ونسوالي مشابه شويه السوالاكي ولتما تهضرت بليده تهضرت باللي قارت باللي ساعه حبوث كيفينس خدم ناس لا بيوبسي يعني لا بونكسيون بيوبسيك وثبانت ما سي با ان كونسير سي ان ادينوفيبروم تقارب ما الا الزمر تخدم ان كونسير دو سان نكون نسن بالادينوفيبروم يدي تكارا الكونسير دو سان الادينوفيبروم نسكديت نتافي توجور غير لي فام جون لي مزيانين اي موان دو 30 طون اي تو سا يكثر بزاف لازم يتيلي الادينوفيبروم يتيلي لي كيس اي تو سا سي ما تسعى العلاقه بالكونسير مي استحقنت داش لازم الحاله ثيا لازم موا تسبع جينيكولوج نينس استخدم ليكوغرافي تو لي 6 موا تعس ترى مالا ليكوغرافي ليكزامان كلينيك ودي بان الحاجه شوف ليكوغرافي تو لي 6 موا اشوف مي سي با لا ماموغرافي لا ماموغرافي خدنا بور لا جون فام ودي تبان راطاس جون فام ساعه تعدى 30 سكواسين العمريس معليش ساعه 30 سكواسين لا ماموغرافي سي دي ريون نخدم ماشي ليكوغرافي سي دي زولتراسون صدروا دي تكار المرضي البنادم نزمر على الليكوغرافي اكني نزمر من كل سمانه نخدم ما يزمر الحال مولاش ما كان لا واش نخدم واش يتنعسوس ليكوغرافي باسكو لي نودولين نيغ كيس سعى العلاقه العاده الشهريه انت مخلوق دونك زمرنا نروح نزمر قدام الزياد زمر نبدل نيغ بوتيت راني سكت سي با ناديرو فيبروم الحاجه نعطيها دونك في الوقت غادي يبان خير فكرين نخدم نقارد لازم تعوس باسكو نعلم بلي لا شيروجي انو غيري با لادينوفيبروم نخدم ليكزيريز لادينوفيبروم تكسيند مي تعاود يتقال يوم زمر غادي يقول باسكو سعى العلاقات العاده الشهريه بصح ما يقول الا قدا غير الفحوصات ينسى على خاطرش يزمر غادي يقول وهذه سيلي الحاجه النظام ماشي سني كان خدمه يا كان كسرت بريده مزوار سيتي ان ادينوفيبروم دونك كيف دونك وتكسر تجا غدايا سا بو اتر اوتر شوز داغ خاطي نكون نقارد شنو نخدم كون هون التصارى اللي زادنو في بروم سواء كان ما الا ذا مقران نيغ مولاش اون التصارى انت جا ترونكيل بار كونت ناك انت نعس سي لي زيكوغرافي تو لي 6 موا اي سي ليفولوسيون غادي قارن مالا ان نودول دو 1 سنتيمتر قيمه كني بوندون 3 4 يروح يحل لك هو البروبليم دونك زمر انتصارى باسكو منع لوبيراسيون ادينوفيبروم تاكارد لا سيكاتريز او نيفو دو سان لا سيكاتريز داخل ما نخدم لي ماموغرافي تاك لي زيماج يكتشبهن الكونسير دونك اينو من قال لي فو بوزيتيف فوالا لي فو بوزيتيف نتحرق مال الدكتور كان نخدم الكونسير ماشي الكونسير لازم دونك اون بريفير نو با توشي اي سورفيي ماني لي سور ما لا راديو ثنا يقد باللي لي كلاس كوم دي نودول يقلهان ماشي الكونسير يعني فوالا بينين دي تومور بينين فوالا وذا يعني دون سور لا ميم لونسي من هضر في لي كيست تاعي تسيلين كيف تمطوط يعني لو كيست بون ليكوغرافي تبين بلي سي ان كيست الا قدا غير البروتوكول كير الا قيم سيتو بونكسيون كلش نخدم ما ديري لي كيس دا مقرا نخدم لا سيتو بونكسيون نون سولمون ال بيرمي دو تاكد الدياغنوستيك تقرا باللي ما تحوس لي سيلول تافنا لي سيلول كونسيروز et en même temps ça fait partie du traitement c'est un kyste منع l'aspiration la cytoponction il est aspiré parfois ça تكس لي دولار donc il faut faire l'analyse donc نخدم la radio qui est l'échographie ou bien la mammographie mais généralement c'est l'échographie ونخدم la cytoponction c'est pour باش اللي نتهنى خير
l'examen clinique c'est du bénin, on بعد l'échographie تقرا باللي c'est pas méchant, نخدم la cytoponction maintenant باللي c'est pas méchant, خلاص. Donc c'est bon. Et en plus ça fait partie du traitement. Ça fait partie du traitement. وإذا غير la mammographie بالك ما يدير الكيست يعني un كيست بالك il sera pas vu à la mammographie. بالك l'échographie كان راه يدير خاطئه نتفق ليماج ماموغرافيك صدق لا ماموغرافي لكيس ني غادينوفيبروم ني اون تومور ادينوفيبروم تبين كيف ليماج بار كونت ليكوغرافي غادي يقارن الكيس ني ماشي الكيست سي بور سا لي راديولوج ما تخدم لا ماموغرافي وسكدنا تنقيط كلا راديو نيسن تكمينس ليكوغرافي باش تزمرنا ديني ناس كوس الكيس ني ماشي الكيست اللي انت تصن السوالات يدوسنا في لا راديوثيرابي قال لك يعني سي دي رونديفو كي مبعدن سواطاس كي مبعدن اسكو لا راديوثيرابي ونو نخدم على لا راديوثيرابي يا ريسك في اللاسنا خاطئ الا قد سؤال كي دينار ما نخدم لا ماستكتومي نخدم ان تريتمون كونسيرفاتور دونك نجاسي فيس نكساسي وكنزغبو عزق نقي في سنير ونخدم على راديوثيرابي اماكن لوبيراسيون اصلح والو باسكو دون 70% دي كا تيليت لي ريسيديف خاص ما يلا تسمك لا تيومور يعني خاص ما نكسيتو كيف لي زيتود قارنت باللي 75% دي كا زمرت لي لا ريسيديف ايوا شو Parce que ça se passe parce que le cancer du sein, c'est une maladie du canal galactophorique, le tuyau néo. Donc, زمر الحالة ديال cellules, manque la tumeur, زمر الحالة عند une cellule nerveuse. فكني نتكمل لا chimiothérapie, نرنو pour traitement باش لا راديوثيرابي تعاون لا شيروجي باش تغوق لي سيلول ني كونسيروز. ما لا جانت لا شيميوثيرابي تخدم لورغانيزم الانسان. دونك لا راديوثيرابي موش نخدمها ونخدم تريتمون كونسيرفاتور اما كون نخدم خوالو سي بور سا دومبلي متى صغورت ما طونت ادم سفهم قديدس ما نسكذب لي نزمر نخدم لا راديوثيرابي نزمر نبروبوزي ان تريتمون كونسيرفاتور سادر تكسر وكريتيفيس ما الاولاش لا راديوثيرابي نيغ لازم نسفهم باللي لو تريتمون لا شيروجي ينقص بزاف الا يسول نظن سول ولتمتنا ذاكي الجزائر سقسايد جوستومون في ما الا تبغى تخدم الديبيستاج الساعه 45 يسقوا سنين العمريس ثنيك بصح نكيو صغيره والو وكادا خدمه لو ديبيستاج ذا وراكير يا ترى اش السيني بروفيسور بن زيد كسينيخ اسينيخ توكاد ما الا تسف كذا هكا اي ما نوفا ما انت تسعي والو تصي والو تاع الديبيستاج ديجا dans 85% ونتف والو لا راديو اي اون بليس ما لا نوفا الحاجه مزيان زعما راه نبروبوزي ان تريتمون ماشي تريتمون مقران بار كونت ما لا تجات سوسم فلاس وتقدر تروح هاتك الطبيبه المقر المرض يدايس زعما الحاله سنين وزعما راك نخدم والو دونك سي بور سا لازم من المستحسن صراحه تسكت خير يفومي يونا ديسك من قبل ما يلا والو ما تساك ولاش حتى حاجه ديس بين سوا كان لا ماموغرافي خير ما لا تساكنيت وساعه تحبوث غورنا غنكوني ماذا بيا ما تصورين وتسعي والو كيفيس سوا كان لا راديو الا سوال النظام كي مشابه شويه سوالا كير فكرت بلي ساعه ثجر تسيس تبض العفو ربي يلاس يعني سي رحم ربي يعني الكونسير الكونسير دو سان نسات تعليمه وطس غرس واحد 4 سكوا سنايا كي نسات الساعه راح جي كوتي دروا قالنا سي الكولون يا ريان من بعد يعني بقى غرس واحد 6 وكورن يمي تروح الساعه ناس يا ودي سي ان كونسير والكونسير يقلحان دونك نكون فهم غير مليح سوالين نسيا ترى سي لي ميز دسان يسقر يعني سعر الكولون لا مدن كان كيقنص الكولون دونك وكي غا فنشتاقي يعني باش درنا قوا اللي كان يعني لو ديبيستاج اي تري امبورطون ما ولاش والو الحمد لله بات الحاجه بنادم ما تيقابل يعني اما يدير العلاج بسوس لكن القار اختسال الخدمين كلها نعم متى سيوثك تاع المرضى الصغير كان اقمذو اختسال الخدمين كلها ولي باش حتى كنا نتحسوا سوماطون ما دي لا ماطونين وتابع بوندون 5 10 بعد يمثل شوي مالورو شوي با بيان متى صغور تمطو هكا تاع المرض وسع الخلوبيراسيون سخوب كيثيفيس ثاني هو يعجبها الحال
باركونت يعجبني الحال ما سنفيق زيك، يعجبني الحال ما نعاودش نخدم لا ريكونستركسيون باسكو نعلم بلي اون ابورت ان بلوس ثماطون تاينه. Il سؤال نظن بروفيسور بن زيدان اسكو بو غيرير دو كونسير دو سان، يا هل ترى الكونسير دو سان يزمر هذا يحلو؟ الكونسير دو سان يزمر هذا يحلو، يزمر الطبيبه كنديني خلاص تحلط ما ديلي قمذو دي كو دي عندي ان سيرتان ستاد il n'est jamais sûr. خاطي ثورة لو مو غيريزون ياكي بنادم يسازل ايمان نهضر في لا غيريزون نهضر في الشفاء يعني نعم. داين وتسدى مال الدواء سي بون داين تسوغال نورمال يا ترى نبض الاستاديكي يعني غنداو تسدى مال الدواء ولاش لا وداك اللي قارن زعما ما عندها 5 سنين 10 سنين خلاص اللي كيري من سعاخي موطان 15 سنه 20 سنه من بعد يقول لا سند فكني جو سوي انكابابل زمير خارا اسيني هكا روح 100% زمير خاك نتسنيخ بلي زجيط لا ميديسين سي سا سي با اون سونس اكزاكت زميرار نخدم هكايا ثلاثه هو الحالات من قار لو كارسينوم ان سيتو وين اوني سور بلي اريد دار كذا من ورسال العرق كذا من الوقت اللي on est plus à l'aise non seulement le traitement c'est كان جراحه et en plus مخلوق ثاني زمرة سيني خمي خلاص جات on a réglé le problème du cancer du sein mais dès qu'il dépasse un certain stade on خلاص ونزميراره نخدم دواء ثاني قل زمن ونتابع اماطوناي واش نسري حاله كان قبريده نقراص روح عقلك كما على غاما باراسيون تعاودها تقول تغوري نو تقبلت نتعاود نتواليت نتعسوت من كتل الشهور نوالي بوندون لي 2 ans ensuite tous les 6 mois ensuite tous les ans هاكي نخدم. الى يون سؤال كيسيون بيرتينون شويه تقارد باللي سان كونسير دو سان صح خدم ماستر خدم ناس ماستكتومي ناس ايفينس بصح لوتر سان يا هل ترى يزمر هذه على الكونسير الا كتخدم لي ماموغرافي تبع البروتوكول كل عامين الا كتخدم لي ماموغرافي خطير او كونت الور منع يعني سي فري سي كيسيون يعني منع لو دياغنوستيك لا يمكن نخدم لا سيرفيونس يمكن تعسو الخلايا ساعات خدمه الكونسير داوانت يمكن نتعسو ليكزامان كلينيك تسد من كل 3 شهور نتخلي بهنت ونخلص اخدم لا ماموغرافي مره يوثنتيكلت سكواس باش نظر ما الا في النظام هذه يسعوا الكونسير خاطر اكزاكتومون سي لو بوت باسكو نعلم بلي الكونسير دو سان يزمر هادي في الكونسير الجهه الناتير يزمر هادي نخلق الجهه النير يزمر هادي دوك لي زورغان ناتير دونك نتعسوهن دائما تعسو لو سان كونترولاتيرال نخدمها سي ماموغرافي تو لي زون تعدي ان كليشي يا ريان دو تون خلاص روح ربي دي سهل. السؤال النظام داغن شحال راه يقيم الكونسير باش هذه يلحو يعني بور دوني باش ديفك لي ميتاستاز سا ديبون نكون نقار لي ميتاستاز يسمى غادي يلقاح نكون نظن نكون نظن سي كيسيون يعني لا باش نعلم باللي اليا ان رابور تلا العلاقه ما بين لا طاي لا تيومور لا شحال تينا سنتيم نتيغسيني سنتيما لي ميتاستاز بلوس تحبوتات مقر بلوس هي لو ريسك دو ميتاستاز دونك فكرني تحبي انا الدياغنوستيك ان ستاد بريكوس. السؤال اللي كنت مشابه انا الواقير تقارد والتماثنا مي الى الكونسير يلحى هي هل ترى لا الحلول ما ولاش تيلي الحلول مسح الوقت وزميرا نعلم ما كاين نخدم دوات وزميرا سنو ماطونت وزميرا انني يون خلاص روح ولا حتى حل كفوسنا يا توجور الحلول يا لو كان اون برون شارج لا دولور يا لو كان اون برون شارج لو كوتي بسيشيك مي زمرت راسنا ماطون ختي خلاص روح كانت خاميك راح تمثل خاميك تا اون برانسيب تمثليتيا والطبيب زميراتي ديالي. السؤال النظام داغن بيتون بريفنير ان كونسير دو سان يعني ما نزمر نخدم الوقايه باش يولي يتسنى الكونسير دو سان. الوقايه دي مومون اون كوني با اون سير السبانينس نسيو العوامل اللي يكتعاون باش هادي بين الوغ اون اجي سور سي زيليمون لا. دغيا يون السؤال ولا ماشي السؤال كاين يعني واذا كان غادي سؤال زواج السؤال اللي نكر ثلاث ريشيرش كي ايتي فات يون البحث يخدم الويدا كيتاع تمثالت ويعني في لي مامون شينواز يعني يثمر تاكين الصين زران باللي لي مامون شينواز كير جامي سان الكونسير دو سان وبعد راه ونسن يعني لوغ في روحنا يعني سو سون تيميغري روحنا لي زيتازوني روحنا ان اوروب وذاك سعى لو كونسير دو سان
دونك الناس بالك المحيط يعني لونفيرونمون لعب الدور ام قران يعني باش هذا النوع قواليك يعني لونفيرونمون يكتم بزاف لي كونسير بزاف لي مالادي كرونيك انت في لي بي ديفلوبينا كاين كيكتيلي بزاف دونك تو تا شونجي كلشي نبدل زي كني انا نساول على بزاف قاردين لا الكونسير كامل مسحولاش نشتي الماكله قلعان كخام ونتشارك برا كلشي نبدل تورا لو ريجيم ميديتيرانيان فوالا تورا نبدل نقول لك كاين نديفلوبي شويه دونك نسعوا لي مالادي لي البي ديفلوبي هكا دشوغ عطاس بوطني قال لنا ثاقي سيدنا غير واشي ونعمل بارونتيز لا مالادي دالزايمر في المثل قلنا بالك 30 سكواس 40 سكواس ولاش لا مالادي وتنسينا لا قليل ثورا الفيبر يعني توالي ضيوان 60 سكواس لا عمري 65 سكواس اقدري نسعى مالادي اي لا مالادي دالزايمر اسكو لونفيرونمون لاليمونطاسيون يعني لو مود دو في قلنا عندها يعني لو موند ديفني ان بتي فيلاج يعني تصدر ثم شطوح يعني العالم يعني يقدرون دي هنا يقدرون داكي بارتو ماشي السبب واش تاكي اي اون بليس لو ستريس الى بوكو القلقان نتقلق لعبه هذيك الصباح ما يتقلق ام كذا الطفل لو بوس ام كذا الخدمه ديال الناس ما تعيط فراس يا تو سا كي خدمن باش تعاون باش لي مالادي تبين تدا لي مالادي كرونيك لي كونسير غن بروفيسور بن زيدان بالك غن يعني الديفلوبمون تكنولوجيك يعني التكنولوجيات اللي تطور ثورة لو دياغنوستيك غن يتواخدم يعني نزرى باللي فلان يسعى ان كونسير فلان يسعى الوغ كو قبل بالك ولاش لي مويان بور لو دياغنوستيك مدني هذه اظن وذي بضع في ربي داين يموت سي بون دونك لي مويان دياغنوستيك هاكي لعب الدوره مقرن ذاغن يعني باش انا فاطان يعني اسكي اكسبليك لا فريكونس دو سي مالادي توران تفاطاس باسكو ما طوني تروح يسك الطبيب تو يسهلاش الطبيب زيك ولاش الطبا وراش زميره دير واحد يسك الطبيب لو سعر لي مويان تورا خاطر تخدم لي دياغنوستيك دوك نتفيق الموطنيه هذيك إلا السؤال نظن يوث هضرت في ثم كلتيس تخدم الماموغرافي ولا والو السعر والو من بعد وبضمارة عامين باش تخدم لا ماموغرافي تاع جديد إمي تروح ناس سعيد ان كونسير يعني ناك اشوف يعني الانترفاراكين عامين اشوف ماشي سكواس اشوف ماشي سوا قولن ce qu'on appelle les cancers d'intervalle مسح sont rares مسح وكثر نتاع مسح لا قليليث وتفطر الطاس دونك الحاله سنات كان كاين مي لا سي باش تكتب بلي لي كونسير ils sont différents il y a des cancers qui sont agressifs et en plus il y a les moyens diagnostiques Quand il est une jeune avec une mammographie très dense et on peut facilement passer à côté. Donc il y a tout ça اللي يتبان للمرضيين يعني لو كونسير دانترفال مسح ورقم راطاس ولاش بزاف يمسح بروفيسور بن زيدان نيبورت كي يعني غادي يقعد سيني بون كيخدم الماموغرافي ولاش والو سي بون كذا ومن بعد ولو كانت خدمه كاع عامين كاين ان كونسير ويتبين لها اما راه روحها غثافه يلحى يا هل ترى يما لا يبض الوقت عامين باش خاصو لما تخدم الماموغرافي من قبل يعني السيده فيت يلحانا ويلحانا Il y a les études, c'est 2 ans. Parce qu'une année, ça veut dire qu'à TAS, il y a beaucoup de rayons, donc on les éradique pour rien. Donc 2 ans, c'est parce que le bénéfice et le risque. À 2 ans, il y a un certain équilibre. Lorsque les mammographies, il y a beaucoup de risques pour elle, pour la malade. Sans le bénéfice acteur. Donc généralement, les gens qui sont d'accord pour 2 années, 2 années, c'est bon. Déjà, ما خدمت كل 2 ans أخلاق champion du monde. حتى 2 ans لا بزاف العباد وخدمنا راه دونك. إيه با وي. عطاس العباد وخدمنا راه خاص ولا ما عامين والسؤال اللي تفكير توتالور يعني عندها ثقاد باش تخدم لا ماموغرافي ترى ما ثقاد ما ثقاد بالك هذا فاكش الحاجه وبعد ما ثقاد جو دي il faut te faire consulter تراك الطبيب الطبيب تخدم لي زيكوغرافي هاتي عس ديجا سي سا
au lieu de penser باش نخمم غير la mammographie, est-ce que الطبيب c'est moins agressif, c'est moins. Professeur Benzidane, si elle part chez le médecin pour faire l'échographie, تستخدم كان la mammographie directement. C'est ça va faire du diagnostic. تقعد النتيجة. C'est pas l'examen lui-même. مسحوا الزميرة راه ترى في الخفيين غتعلم mammographie chaque semaine. والزميرة نخدم هكا. D'autant plus que نعلم بلي لو كونسير ماشي الحاجه سي با كيك شوز ديغو سي كيك شوز دو كرونيك يتدوس العقل وتنتفقرا اون سيلول كونسيروز باش اون تيمور بو كال دوبل دو تاي il faut compter une centaine de jours 190 باش هكا il double de taille donc une tumeur de 1 cm pour devenir 2 cm il faut compter au moins 3 mois donc ماشي الحاجه qui évolue rapidement. ميم يعني النوعيه الكونسيرني خاص تقول لي باللي تو ديبون النوعيه الكونسير لا لي كونسير كوارن شويه يلحون سواطاس لا الويض حنيني شويه يعني امسلويا il prolifère يعني نقارن généralement celui de la femme jeune il est plus agressif parce que c'est un cancer يكسعن على قد الهرمونات الخلاث et c'est la femme jeune يكسعن الهرمونات يثمت لي مينوبوز يثبت خلاص وتسعى على العاده الشهريه نينس دونك لو كونسيرني il n'est pas sous l'influence الهرمونات ثاني. السؤال نظن بروفيسور بنزيدان وسؤال كي سوا زاليس نايا كالي لو رول دي بسيكولوج نايا نكير روحها للسبيطار انني تسوا ولاكي مدام وزافي ان كونسير نايا قيمه قريب السمانه وتشي غاره وسوي غاره خدمه اون ديبرسيون نالك يعني باش يشوف ولاش ان بسيكولوج يعني بور اسيستي لي مالادي كيغ يكسعن لو كونسير اون جينيرال يعني البسيكولوج تيلينغ سبيطار سورتو لي سيرفيس الكونسير وكيف تيلي لي بسيكولوج مي شوف بخاصني خيث يثماتون سيني باللي on est obligé de dire le cancer, on est obligé de lui expliquer ce cancer. ما تهضر في لا مانيير دو لانونسي. لا مانيير دو لانونسي de toutes les façons اكنس السنت يثماتون توسع جبال الحال. باسكو يونادي لي الصحه نيس دان جور لوندومان سنه سعد الكونسير سورتو لما اماطون العباد يقرروا ينسى الكونسير سا فو دير لا مور. دونك بيان سور يسع جبال الحال. مي تايد الحقيقه لازم سنيني بلي تاعت الكونسير. On est obligé de lui dire ça. Et en plus, il faut qu'on lui propose des solutions. Voilà. باش نقرا ساعه الكونسير وتنسرح قبريد. نعم. نسنيني بلي لا الكونسير الحاله نينم هذا لا شو نزمر راك منعل اقلق ديدم راك منعاون الفاميلي ما تنديدم بلي اللي طار ايماني يمكن هكا كان واحد من قبريد وخامه كان ويزمر ذي اللي حلو داغن يزمر ذي اللي حلو بيان سور على خاطر الشموضين ما الا يعلمك الدنيا ذاك كاسين vous avez un cancer مدام نسات سي نورمال زي هنا كي الدنيا تسوالي الموت ذاتس ومن بعد تعدي غير وين رويسين لو دوزيام ستاد عندها تخدم من ديبرسيون يعني بالك يكون عندها اكتئاب يعني وبعد تقيم وحده بالك بنادم هذا يمثل الاكتئاب النيس لا ديبرسيون ولا الكونسير يزبر الحال دونك بنادم يعني فاش تاكي تسقسي في لو رول دو بسيكولوج يعني ليسونسيال كال سوا بيان اونتوري اونسويت انت ما تحق ما تحس بلي لازم لاقاس الطبيب النينس نغمه انت تحس بلي لاقاس ان بسيكولوج اون لا بروبوز ان بسيكولوج لا لي بسيكولوج يقلتها كل سيرفيس يا دي بسيكولوج بور اسيستي او سيرفيس نقول نسعى راك الكبار خاطر نسعى راه بسيكولوج مي لو اش تقارن كي لو برومي بسيكولوج سي الميدسان لا بزاف في موطان شوفي خمي لك سي بي ام سي نسعى لي بسيكولوج ديالنا ما تسول بسيكولوج واش عجبها الحال تقارك لا بسيكولوج عييت خلعيت ثني داك كنكسني فيلم تاع الكونسير اي تو سا سي زعما تحوس لي سوليسيون تحوس البنادم والناس سنين ولا خفن فلاس اسيني خاطئ ماشي هكا ماشي فهمت امك بصح ميم ما ينيا ساكن داغن وسي قرار الحقيقه الا قاسي الحقيقه مي دي مانيير يعني دو ساكن القار كي قار خد لو بريمي بسيكولوج سي سو ميدسان باسكو انت تسامن الميدسان نيا باسكو الميدسان يزيد تاكن كي لو بروبوز دي سوليسيون طيب انا سي قار نقلي الزاث نقلي ديما كنت جا خاري مانيم هاك مع الخلوبيراسيون هاك مداويخ هاك مشيح هكا وهكايا توت لي فاسون تسي لي طار كان يمانيم دونك عقلي داينيا دونك يتخفف شويه في مانيس هكا فوالا السؤال اللي نظن تقاد ولتمتنا سي 65 يسقوا سنين العمري يا هل ترى الا قاد خدمه لا ماموغرافي كل عامين بيان سور وي
لازم تخدم ماموغرافي كل عامين. ميم لو كان كنا نقارن لما 70 سنه 75 سنه خلاص جينيرالمون نساول في الديبيستاج دو ماس. ديبيستاج يتخدم الدوله سوز انفيتاسيون لي فوالا. مي ما نتعدى لا جايه لازم يمانيس يتعلم ماموغرافي. ميم لو كانوا تسعى على لانفيتاسيون ما مسقرنا روح تعلط لازم دائما تعلق الرويس من كل عامين تعدي لا ماموغرافي. على خاطرش لا جاكين 70 سكواسن 70 75 وزاغيتي يعني لي زانفيتاسيون لا ماموغرافي كي زعما تخدم ان كونسير دو سان 70 ans 75 ans يعني en fonction de la fréquence le cancer est le cancer est de l'âge 55 ans jusqu'à 65 ans jusqu'à 70 ans et c'est une courbe. c'est-à-dire que l'âge يكتي لي طاس مي ابري 60 ونسعى بزاف موطاني قاعد 80 سنه يسعوا الكونسير يا ربي نسعوا 10 اني دونك سا فو با الكو دانفيتي توت لي مالاد بلوس دو 80 ans باش نخدم لا ماموغرافي. سي اون كيسيون دو سو فوالا. السؤال اللي نظن داغن قرد ولت مثلا ساعه ان كونسير دو سان يا هل ترى زمرة تعود دريه خاطئ ثلاثة ما تنسملا ما تسد تسعة يون سين كاسين وراش ثلاثة نقراص خلاص دقسم باسكو المرضية راك نقد نيخ وزميرة زيني باللي خلاص تحليط 100%. السنين تحليط ما مسحق لا غدا ينتبعكم باسكو لو كان الصح تحلى 100% واش قرخره وغالد دون 3 mois وغالد دون 6 mois وغالد دون اون اني باسكو جو نو سوي با سور فهمت. تورا ما تسد يوث مزيف وتسعى الدريه نسكذ باللي الكونسير نيسو ماشي دوني قعر ماشي دوني قبح نطاس نزمر après 2 ans de traitement après 2 ans après la fin du traitement on l'autorise نقراص على زمرت تسعوطا كايون ان انفون هكا مي بار كونت الا كيك ساعه سنه ثلاثه نقراص خلاص الحمد لله سنت عشت كان وتربيت وذاك النيل الصح. وتمثل الساعه 43 سنين العمريس تساقي الجزائر قرض باللي تسدم لا بيلول يعني يعني تاع قايناكي يعني بحبس الثروه لا بيلول قرض باللي ثنابد باللي لا بيلول زعما تخدم الكونسير يعني الكونسير دو سان والساعه والتماس الساعه الكونسير كي يا هل ترى تكمل لك كيس لا بيلول كي علاش تخدم. De toute façon, la pilule, l'un des solutions نتاعهم باش يقمن على الحمل. Il n'y a pas uniquement la pilule. بصح نسات لا بيلول. بصح لا بيلول خدمن ثورا الي مينو دوزي ولاش بزاف زك ساطاس لي الهرمونات. et en plus la gynécologie يخدم لا بيلول هي تعسوت. اشاك فوا تخدم لي ماموغرافي دونك ماشي تا مخلوق كان كشي الدواء كجنسا كقبريد مي لي سويفي اون برانسيب بار ان جينيكولوج تعسوس لا طونسيون تعسوس لي سانينس دونك ني با الي سو سورفيونس تقدر فلاس. بصح نسات سولين يعني كيك شوز دو تري امبورطون الحاج سوازاليس قارد باللي ولتماس ان كونسير دو سان يسمى لا نوسيون دو كونسير دون لا فامي. لا الكونسير دو سان دون لا فامي il faut le Maintenant, il faut le préciser. Est-ce que c'est un cancer familial? باش يبان بلي c'est un cancer familial لازم اسعى لي زاناليز قدامن لازم اسعى ولت ماس. همك باش تفهموا كذاك هذه السؤالين لازم دون لي فامي دو كونسير زعما ما تلاقيو ساعات 3 4 ساعات زعما سنه 3 ساعات كان الكونسير دو سان باش نعلم بلي اسكو سي ان كونسير فاميليال il faut prélever انا لي زاناليز يتمقلوق فيك ساعات الكونسير ما نفغورس لو جينير من قار بي ار سي 1 اي 2 ما نفغورس سا فو دير زمرة دياس غيس ماس وكسعن تاع الكونسير بلي ازونو ان ريسك ونخدم راه اختي 90 على الكونسير يفو لو بروفي عند لا مالاد دابور اثناء وقت ما طونت باش كنا نحوس الخلاف النتاع غيس ماس نيغ خوالتي سنيغ. السؤال اللي ظن بروفيسور بن زيدان ولتمثلنا ساعة 6 ans يعني 6 سكواسين كمي تخدم لا ماستيكتومي تابعه في الكونسير دو سان وتخدم على لا بروتيز يا هل ترى تزمر بعد 6 سكواسين تخدمي ستولا زمرة تخدم لا بروتيز الوقت يسيبغا على لو دروا دو لافير quel que soit le stade de la maladie
elle a le droit de faire la reconstruction mammaire. Peut-être que la prothèse est là quand la l'opération نتاع. Parce que la reconstruction نخدمت لي لومبو سكسوم البنادم نخدمت لا بروتيز. بروفيسور بن زيد نفد يعني تنقيط كيغ يعني ذكرت باللي لا بروتيز ني با يعني اوبليغاتوار. وسع العلاقه ذا المرض خاطي وسع العلاقه بصح يعني الانوثه يعني لا فيمينيتي دو لا فام سي بلون بسيكولوجيك الى تسعويف وخاصه لما ماشي صح وثنيت باللي إفاقين زمرت هذه تخدم سوين سلاشير يعني الخلايا النظام نبنوا إفاقي جديد. بصح واش في الحالات ندار خدمه ما نشتاقي واش في الحالات نخدم يعني اون بروتيز يعني ça dépend généralement en silicone c'est ça en silicone c'est prothèse en silicone لا par exemple ما لا يفيس إكسحان إلى مزي لا بروتيز زميران نخدم لا بروتيز تاع مقرانس لا بروتيز سي 200 300 jusqu'à 400 سي سي. شوف ولاش لي بروتيز قلان يعني ادابتابل يعني لا تسمحوا زميران ولاش لي بروتيز تاع مقرانين لا تخلي هذيك ساعات ديما نسنس مقراطاس دونك زميران نخدم كنا ديجا وين سي باتولوجيك ديما مقرناطاس تشوف بزاف الخلايا بيان سور دونك شنو نخدم سنتين فوليوم نسنقاس قلنا تاع دونك نسقي ما سنت تقسم كيونس خدمه وياض خاطر نخدم وين يخصن سلا بروتيز ناقص لومبو ومن بعدك ما نخدمش امين نقرا لا سيميتريزاسيون فوالا باسكو نخدم ليكيليبر ممكن نخدم ليكيليبر بس نقاسم قراني باش هذا سنك قد شويه هذا جوستومون السؤال تفكرنك على كل حال لي بروتيز كاع تصل النواعي قلان يعني لا ماتيير نسن يعني حاشا السيليكوني قلان لان دوت داش نعلم نكون لو silicone, c'est la matière qui est la matière اللي الجسم الانسان يحمل c'est-à-dire ولاش لو روجي بزاف لي زاباراي نخدم يقل بنادم يتوسع لي سي à base de silicone. C'est le produit le moins rejeté par l'organisme. Donc نخدم السيليكون. Ensuite il لانس بزاف لي مارك مي جينيرالمون لو برودوي كيف سي لا ميم دونك خدمنا. يعني الاجابه في السؤال ينس خاص ولا ما يعني تبعد في 6 سنين صافي 6 7 20 سنه من بعد زمرا تخدم لا بروتيز وي بصح لا بروتيز وي بصح سلي لومبو خاطي يعني ولا لومبو زمرا تخدم وي يعني سي كونديسيون لازم سي دي اسبي تكنيك لومبو مثل يثم الزيت وتعرف بزاف اكسو وزمرا سانداز نكس تحبيتي ذاك يكسع انت شويه امتي بور ليا كاس وين نخدم. السؤال اللي نظن تصابطو دي كان سؤال كير دا شو تهضر في الغاز تقارد تهضر انت في الكونسير دو سان شي لوم يعني غير ورغاز قلتي لي الكونسير كير Eh bien, c'est la même façon, les tests d'Aknut-Sinara. Mais on le traite de la même façon. Et là, on sait qu'il représente 1% des cancers du sein. Donc, par contre, on suspecte une notion familiale, le cancer familial. À chaque fois où on fait un cancer du sein, on a le test génétique, mais est-ce que ce n'est pas un cancer familial? بصح ثقل كل ويا كان باللي الكونسير دو سان شي لوم يوعر شويه سي ميم شوز ابيبري اسمح لي يا ترى على خاطر تسافم تاع ستاد افونسي ولاش لا ماموغرافي بنادم يعني يركز ويخدم لا ماموغرافي تولي 2 زون دونك ولا شي البروتوكول دونك انا شو كره نخدم لا ماموغرافي ما نقلبيت نفكر نتشيت نقراص روح ساعه الماموغرافي دونك لا ماموغرافي غورغاز توخدم بصح ما يفهم كرا ما لا نفكر بصح ما يمارس فهم كرا ديجا على ديبيستاج وريكوار عطاس لو كونسير دو سان غورغاز دونك نخدم على ديبيستاج الكونسير دو سان بصح يمارس فهم كرا ديجا الكونسير يلحق يعني مثلا يلحقوا ينادينوباتي نغ الحاجه باسكو اذ مار نورغاز ومقريتها على طاس دونك بالخف تحبوث 1 سنتيمتر بالخف تلحو تلحق لابونيناس بالخف ماشي من الكونسير الحالات. السؤال اللي نظن ثقرت قلت مثلا تهضر بدا في لو تريتمون هرمونال سبستيتيف يعني ثمطوثي يومي تحبس العاده شهر يعني حاجه طبيعيه تبط لا مينوبوز لان وذاك نعطي ذاك يكسن لا بيلول
باش هذيك السن كرا الاعراض يعني لي بوفي تشالور ديك السن ثكاوة النيغيتيلين هذيك السن لي صوت ديومور يعني فقيع النيغرايلين غرت مطوف ما تحدث على الشهر ثناد قلت مثلا بلي ثناد بلي يزمر اديفك لو كونسير دو سان ايواشو يزمر اديفك باسكو سي دي زوربون يتساكن سورتو مثلا ما الا الحاله الكونسير دو سان دون لا فامي ما لا ديجا انت تالي بريديسبوزي او كونسير دو سان وسط الهرمونات لي كومبريميني يزمر الحاله دي بين بالخف المرض نينا مي سي ان il faut qu'elle pèse le pour et le contre ترى ما تزمر تستحمل الاعراض النيا ما كان لها تشتش الدواء وثينيا ما لو تزميرا راس سي كيك شوز كي اميليور لا كاليتي دو في دونك elle prend le risque مي لو ريسك لي مينيموم قراره لو ريسك ماشي كل حاله ديك خدمنا كاساس الكونسير دو سان لو بروبليم بروفيسور بن زيدان يا دو زيكول يعني الوالد كيدي يقارن معليش يعني بو زعما تسدم لا بيلولا كي الوالد يقارن خاطي سي لاج دو كونسير دو سان وما تسدم يعني لي زورمون كي ومن قال لي زيستروجين يزمل الحاله ماشي كيتسترحب في الكونسير دو سان ياكي دونك تبقى علامه استفهام يعني ان بوان دانتيروغاسيون بيان سور اون سي با il faut qu'elle pèse le pour et le contre on laisse le dernier mot تامطو ثنيار qui prend la décision est-ce que تبغى تسقم الحاله نينس النفسيه والحاله نينس sa vie وكلش en prenant ses médicaments et avec un petit risque de cancer du sein نيغا تصبروا تشتري دواء le risque il y est toujours du cancer du sein avec les effets secondaires la ménopause. والسؤال اللي تفكرني كي جوستومون فاش تاكير لا مينوبوز بريكوس يعني لان تكراتو لاوين اكسعان العمر ثقي بحبس تردا قبل العمر يدعنا يعني ثلاوين سعان تصاوضنا لا مينوبوز في المثال ثمتو ثميله تصاوض لا مينوبوز لاج يعني دو 50 سكواسن على الحاجه انت بالك 40 سكواسن بالك وقبل بالك 35 سنه سكواسن تسعوا لا مينوبوز كي وتسعوا الاعراض كي اللي بوفي تشالور كلش يا هل ترى لاج كي معليش تسدم لي زوستروجين خطير مي سي با لاج دو كونسير دو سان خاطر معليش هنسو مي يا توجور لو ريسك خاصو لما يعني مزيط خاصو بيان سور باسكو ما تسواث ثمتو 40 سنه ما تسوى لي زورمونيه elle va les prendre pendant 30 سنه نيغ كونترارمون يوثي يسروحن في 50 سنه تشوم دونك لو ديلي لا دوري دو بريز دو لا بريز ميديكامونتوز هي ساعه الاهميه دونك فاكرين نقار لا فوناتر اوستروجينيك ما تيلي وسع 13 لو ريسك il est plus important. Lorsqu'elle prend un traitement ou les hormones, les oestrogènes et les pendant une durée, le risque il y est. Donc c'est une question de risque, sans qu'on soit sûr. Parce que la pilule, le cancer du sein. C'est pas mathématique. هكا واذا غنسى تريتمون لا كارت يعني كل حاله الحاله ديالك على خاطرش الطبيبيت كان لا يعلمن الطبيبيت لا يعلمن ما الا قلنا غير لا قرا الحاجه تيخص انت ديريكتومون بصح لازم الطبيب هي غادي تفهم لازم تي لا كومونيكاسيون اونتر خوماتون الطبيب النينس لازم اساول هي السوالن لا تسخسي تشوف كل الاسئله الطبيب لازم في اللاس يفهم كلش اسيني تفهم لي ريسك هذا شي قلان هذا داش يزمرنا كم دياس ensuite le dernier mot il revient على ثمطو ثينا السؤال اللي ظن يعني ثلاث يدنا البروفيسور بن يحيى غير التدويل تاع الدان يعني غاس كاع يعني ان بتي كوكو يعني ان بونجور تهضر في الماموغرافي السؤال كي خصيص على كل حال قارد يا هل ترى اما نخدم لا ماموغرافي خاص ما يدير الكونسير دو سان دا مشطوح يزمد يباسي نابيرسو يعني نزمد ونسوال هذا الى ماموغرافي وبعد هذا يمغور بيان سور يزمر لا ماموغرافي لانت الحالات بدات تبين راه سورتو سي لا فام جون
اصلا جانا السيليكوغرافي انا نخدم خاطي ما فهم جان مسح لاس الخالات 50 سنه ساعات لو سان نيسنت il est dense اكشو من لو سان il est au lieu باش دير لي لا غريس يتيري لنا دونك سي ان سان اوباك يتيري دام لا لو تبينار الحالات مزيانين لات الحالات موان دو 1 سنتيمتر كلكو مليمتر لي كونسير دو 4 مليمتر تبينار لا ماموغرافي دونك بعد ما كانت تخدم تاع لماذا تروح تولي 2 زون في لا ماموغرافي السنين ولا شويه دي بناره ما ديري 1 مليمتر دي بناره مع الوقت هذا كلها ديبان بصح ما تقول دون 2 زون بالك هذه اللي قريه كان اذا يربي لومبلور مسحول دون 2 زون il va pas grandir il va pas devenir انشتاين تاع بودنتينا هذه قيم دائما مزي لي برونوستيك سي لا ميم شوز داكور يسمى الخطوره تاع مقرانت ولاش الخطوره تاع مقرانت كنا ديجا ما نفقس ان ستاد دو 1 سنتيمتر قلق مليح تسنتد الخلايا افيك اون ماس هادشي اللي تمقران تاع كيفيس كتينا وصفقاره فهمت دونك الحاله ثني 1 سنتيمتر تو سا قلق مليح قلق سي بيان كنا السؤال قال سؤال اللي نقولها في قرض ولت مثلا خدمنا سون تيوميريكتومي كسنا حاشا لا تيومور نير ازقنا كنقارن كنا فوالا ازقن يا ترى ولاش الخطوره لماذا السلطه يعني غميسنا غيليس مسا يعني اللوفانا كاكي ولاش بيان سور لازم ما ديجا ما تليتها لك وتسعاره ديجا اما كانت الصوت تزميرات الصوت هو كيسواليس سا فو دير ما تيلي الدواء عامين نيا ولازم راه تصوتت بيان سور تيلي سدوا لا شيميوثيرابي تاع الصوت دونك وسعريه كان يبكي ميم لو كان ساعه يبكي نقرا تحبس لازم تاع لو سيفراج لازم تتحبس وسفتا قرعت ما تيلي لك وزميره وزميرات الصوتت هذا سوالات النظام اللي قلنا البروفيسور بن زيدان هضرنا في السبه الكونسير يعني لي كوز دو كونسير ولا كي غا سان بوان انتيروغاسيون هضرنا مايلا العلاج اللي ديفينيتيفنا خطير هضرنا في شحال لا يعيش بنادم يكسع الكونسير دو سان يسوى ربي سي فوالا ويجي سوالات يعني بون نكير ونزمير يعني غنفك الاجابه كل سوالات هكير بصح ما نهضر في السبات يعني لي كوز هكاكير باش تسعم الفايده نهضر ديال كنزق لنا بلي سي لونفيرونمون يلعب الدور مقران الشوف يعني ثاقي تخدم كونسير دو سان ثينا وتخدم على الكونسير دو سان خاصو لما عشان قوت تمورث عشان بالك قيون وخام هي اون ديفيرونس ايوا شو ونسينا نكون نسن بلي لونفيرونمون لي برودوي توكسيكين نخدم الماكله وريني انتشا كاينه بلان بصح ما لا تسناث تسماتين باغ اكزومبل عشان تقول مكان يوث تخدم كونسير دو سان تايتو خدمه واش نعلي مالا يعني سا غاست ان بوان دانتيروغاسيون سا راست توجور كيستيون بوزي خاص يمردين الوراثه تسماتين يمردين لونفيرونمون عايشين كيف بصح ثاقي تخدم الكونسير ثاقي تخدم الكونسير ونفقا ونسينا فوالا اون بو با ريبوندر ا سيت كيستيون فوالا السؤال النظام يا هل ترى الجراحه نزمر اون بو ليفيتي يعني نزمر نخدمها الجراحه هو نزمر الجراحه سي لا بياس ماتريس لو تريتمون كونسير دو سان الجراحه تنخدمها غير ما ديري على المرض يلحى دون لا فاز ميتاستاتيك ونخدمها الجراحه او تخدمها الجراحه باسكو لو برونوستيك يتسدود لا ميتاستاز راه ما نسكت باللي داز بزاف المرض باللي المرضيين الخطوره نيس كتو ديث زعما ما لا يداز الكبده نيس لي بومونير لو برونوستيك يديبون دو سيت ميتاستاز دونك سا سير ا ريا وسنتكسر في ساكن كان في بطل منع لاباراسيون اثناء باللي زقس الفايده ما نسكت بلي ولاش الفايده واش نخدمها على لاباراسيون دونك الحاله ثانيه خدمت لا شيميوثيرابي انا ما نسكت بلي الدواء لا شيميوثيرابي يدا مليح زقس يفكاد النتائج يقلهان باش الوقت اللي غنصنع لاباراسيون في فيس هكا السؤال داغن قرض دولت مثلا تهضر انت في لابيوثيرابي في ليرسيبتين وي يا هل ترى ليرسيبتين كي سحلو ولا سحلو يا سحلاو بصح ماشي كاين مانيس
بارفان خدمت لا شيميو سي لي جون دو لونكولوجي لا شيميوثيرابي خدمت وكي الدواء الدواء لا ديفيرونس ليرسيبتين خدمت باسكو سي ان ميديكامون يقترح ديريكتومون لا سيلول كونسير كونتريرمون لا شيميوثيرابي سي دو بوازون خدمت تغلا سيلول كونسير تخدم بزاف في الاعراض الناتيه تغلي سيلول نتاع يقلهان بصحيح هل ترى كل كونسير دو سان يعني كيف سون سونسيبل لي ريسبتور خاطر فاكرين نخدم لي زاناليز مزوره نخدم لي لازم مزوره نسكر اسكو لا سيلول كونسيروز الي سونسيبل ا سو تريتمون اسكو يتدوزكس الدوايين اللي خاطئه ما نسكر لي ريسبتين باللي وتدار زكس واش نخدم على ريسبتين بلا نسكر الدوايين وتسعر لي ريسبتور هرمونو نخدم على الهرمونوثيرابي نتاكر اللي كاشيه ثاني من بعد دونك نخدم تورا فاكني سي جينيرالمون ان تريتمون على كارت تا الا قاس لا شيميو تا الا قاس لا سيبتين تا الا قاس من كل يوم تاش نخدم نسيبلي نخدم دواء يقل زمن وانت كان الدواء كان في النوبه بلا ما نعلم وين شتاقير سي لانابات يعني تشريحه كير يقسع نزل مقرن ارد يفكن يعني النتيجه بوين شتاقي غير سوالا كي تفكر يا ترى يبي افوار دي زيرور الى لانابات يعني زمان ديال الاخطاء ديكس اون برانسيب ولاش الاخطاء لانابات الميكروسكوب منك تي لا سيلول ديال الكونسير الى الكونسير يتسيلين اون برانسيب دي فو نيجاتيف باسكو ما نخدم لا بيوبسي ايماجينيت نخدم على كان يلهان بيان سور لي زاناليز دفغنا كديرين ولا شوالو ولا سيد في الحاجه فوالا ترى مثلا تحبوا تمقرا انت كنكس يتبين الحال يور الحال ماتي اللي مزيف ونخدم لا بيوبسي نزيزمر الحال ونتكسر الجهه الحال هي كاين لا صوري فاكني نخدم لا بيوبسي سوز ايكوغرافي نقرا سني لي راديولوج اللي سور هذا راه غلطاش النيا يتكسر زغبوب ماشي نخدم راه كني على لافيغ كونتريرون ماشي اللي مقرط يبان الحال بلي اون ا بري ان اشانتيون هكا بروفيسور بن زيدان معاك باللي نفكر الاجابه في عطاسي سقسيين خاص ولا ما نفكر الاجابه في كل يسقسيني ديوسان نعرض يعني غنسيب لك نلقى يسقسيني كتمشافان هكا شويه اللي عطاسي يسقسين ذا غن مايله الكونسير هذه يحلون نجاوب في الناس خاص ولا ما يعني سي كيسيون يعني كي ني با فاسيل وسهل هذا غن لا عطاس لي كيسيون نظن طلب النيميرو تليفون اكسيتيرا منوي غير الحاجه نظن نكون نعرض يعني غادي نفك الاجابه في سقسيين ديال الفايده العامه يعني واذا كي غادي تسوالين باش بالك بنادم ويضيف الاجابه ديريكتومون في لا كيسيون الناس داشو هذه في الاجابه يعني بصفه عامه في الكونسيلاكير نبضر تاكارا تدويله بوساكير بروفيسور بن زيدان اولا تاكارا لو مود لا فان سيل فو بلي. Le mot de la fin, c'est que déjà la femme, elle est courageuse. Je sais que c'est une battante. Justement, le fait de se battre avec la guerre, c'est des battantes là. C'est très important. J'ai vu des femmes, c'est des macas, c'est des badalens. بلي تاع الكوراج تروح تحوس في مانيس تعل مثلا صديره تاع الديبيستاج ما ثاني يكسع المرض لازم تداوي وتقرر باسكو ولاش المفر راني كني نقار ما الا المرض زمرت راه انا تخلص والزواي خارات تجي كاني ربيها هي ديجا ربي وتحب راه كني ربي قارد لازم لا تؤدي انفسكم الى التهلكه لازم تداوين في منن دونك لازم على المخبلي تاع الكوراج راح تداوي في مانيس انك يكسع المرض ما تينوش عين على المرض و 40 سنه تحوس ما تعطي الطبيب هكا تعطي جينيكولوج من الطبيب هكا الا جاك معاك ما يقلب اون بلوس لازم تخدم لو ديبيستاج مام يوط الحال عامين ولا لاش انفيتاسيون نير عطف رونديفو يا لو كان في 3 شهور 4 شهور 5 شهور 6 شهور ما داش رونديفو نينا ما نروح ساعديها ممكن نتقلق بزاف نتحبي الحاجه دي طرون بوقت النيه ما نسعى ما نبغى نعلى ليكوغرافي نبغاك السمانه النيه وزميره كاين الدوله صاديروا زميره راه السبيطارات وزمرنا راه هاد لبين الحاجه وكنا العباد دقيقه النيه لا مسؤول هكا بروفيسور بن زيدان تسمى كثير بلي وزاد شاف سيرفيس لا شيروجي جينيرال السبيطار بشير منتوري ذاك القبه
وداغن vous êtes spécialiste كيف يعني تمطوط vous êtes spécialisé dans le cancer du sein. يعطيك الصحة في النصائح هاك غير تفكير السين وطن ناقي وطن بزواري والواحد ياخذ البروفيسور بن يحيى سبيسياليست en راديولوجي سي بي ام سي وقوطو ناقي عندها تجاوب في يستقسيين بوذاك اللي غادي تسوالين يعطيك الصحة تيكلت النظام. الله يسلمك صح. كل ذاك اللي غادي تسوالينا كا غادي تنبض ارتقرا تدويلتنا قبل ان نفرق قولي تفكر ليميل تدويل تزمرتن @ntv.tz نار فيا لو فيسبوك فوتر سونتي سور تي في 4. مرحبا سوالة النوان الثفاف. ميرسي.